السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو اللي هو غادي ان شاء الله نختموا به الاغ دي ام. جيت هنايا بالنسبه للتمرين كيجمع ما بين غادي نديرو لي زابوي سامبل، نحسبوا شارج ايكيفالون، نحسبوا نديرو شيما ايكيفالون ونطراسيو لو دياغرام. دونك الا بغينا نطراسيو لو دياغرام كنمروا من بزاف ديال المراحل، هو اننا كنحسبوا هو الاول لي زابوي، كنحسبوا الار ا والار بي، ومن بعد كنديروا لي فور ترونشون و لو مومون فليشيسون، عاد باش من بعد غادي نرسموا لو دياغرام، وغادي ان شاء الله نديروا لو كالكول ديال لو كونترانت، وهو باش ان شاء الله غادي نختموا الاغ دي ام ونبداو ان شاء الله كور جديد. دونك بقاو معايا باش تفهموا كيفاش غادي ندير بالنسبه لهذا الشكل هذا. دونك اول حاجه هو اننا نعرفوا لي رياكسيون اللي عندنا هنا لي زابوي سامبل. دونك عندنا غير واحد لانكوني بالنسبه لهنايا، كاين ار ا اي. دونك اول حاجه ندير هي انني نرسم شيما ايكيفالون. بالنسبه للشيما ايكيفالون كنرسموا هذا الشكل. دونك غادي نديرو غير بحال واسخ بلا انني ما نبقى نرسم فيه بشويه. لكم بالنسبه لهنايا كاينه ار بي ايكغيك، وبالنسبه لهنا كاينه ار ا ايكغيك، حيت عندنا ابوي سامبل وفيها واحد لانكوني، هنا ا وهنا بي. عندنا بالنسبه لهنا فين جات كيو، بالنسبه كيو غنحسبوها من بعد عاد باش نرجعوا ليها. عندنا بالنسبه للشارج ايكيفالونس، عندنا بالنسبه للشارج ايكيفالونت اللي هي كيو كتساوي كيو في ال، حيت عندنا هنا سيكسيون ريكتانغولير. عندنا بالنسبه للكيو عندنا ها هي كيف ما شفتوا هنايا 150 كيلو نيوتن بار متر، وبالنسبه لل عندنا 7 متر. دونك كيف ما شفتوا معايا هنايا خرج لي 1050 كيلو نيوتن بيان سور. هادي بالنسبه للكيو. بالنسبه للبوان دابليكاسيون اشنو هما بوان دابليكاسيون؟ هما هاد الخانات هنايا باش نعرفوا اشنو غادي نحطو فيهم. عندنا بوان دابليكاسيون عندنا ا، بالنسبه لهنا ريكتانغولير كيف ما شفتوا معايا فاش كنا درنا البارتي ديال تقسيمات ديال الاشكال، راه عرفتوا كيفاش. دونك اللي ما شافش هذاك الفيديو يعاود يرجع ليه. عندنا بالنسبه للتقسيمه ديال الاشكال ديال بوان دابليكاسيون، عندنا بالنسبه لهنايا ريكتانغولير دونك ال على جوج، عندنا ال على جوج هي عندنا 7 على جوج اللي هي 3.5. بالنسبه لا بالنسبه للبي حتى هي دونك لا ميم شوز، عندنا 7 على جوج 3.5 هنا. دونك كتكون عندنا هنا 3.5 وهنا 3.5. دونك من هنا الكيو 3.5 ومن كيو الار بي 3.5. دونك حتى لهنايا كنكونوا فهمنا اننا كيفاش نديروا لو بوين دابليكاسيون شارج ايكيفالون شيما ايكيفالون. دونك هادو هما اول حاجه كنديروها قبل ما نبداو التمرين. عندنا من بعد غادي نطبقوا القانون ديال برينسيپ فوندامونتال دو لا ستاتيك باش نتلاقاو لي رياكسيون، ومن بعد نكملوا باش نعرفوا كيفاش نديروا لو مومون فليشيسون و لي فور ترونشون باش ان شاء الله نرسموا لو دياغرام اللي هو حاطين لنا السؤال ديالو.
هنايا تراسي لو دياغرام. هما بلا ما يبقاو يفصلوا لنا اننا يقول لنا ديروا لي فور ترونشون نديرو، كيقول لك تراسي لو دياغرام. دونك خاصك تمر من بزاف ديال المراحل باش توصل للدياغرام. دونك عندنا هنايا غادي ندير البرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك. اشنو كيقول لنا هذا البرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك؟ كيقول ثلاثه ديال الحوايج. ان كيقول لنا مجموع ديال لي فور سويفون اكس كيساوي صفر، و لي فورس سويفون y est égal à صفر، و لو مومون بيان سور est égal à زيرو. هذا هو البرانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك. دونك حنايا ما غاديش نديرو هذا الشرط الاولاني حيت ما عندناش هنايا بيان سور، ما عندناش لي فور، ما عندناش بيان سور الار ا y، ما عندناش ار ا اكس، ما عندناش سويفون ا اكس. دونك ما عندناش لي فورس سويفون اكس، عندنا غير سويفون ا y. دونك حيت عندنا ابوي سامبل، كنا كانت عندنا ابوي دوبل ولا ابوي تريبل، ديك الساعات غيكون عندنا سويفون اي اكس. دونك دابا ما عندناش، يعني ما غاديش نستعملوه، ولكن ضروري اننا نكتبوه في الشروط. دونك ندوزو اول حاجه نقولوا بروجيكسيون دونك بروجيكسيون سويفونت اي y. عندنا بالنسبه لهنايا كيف ما شفتوا معايا عندي لي فورس اللي هما سويفون اي y. عندنا هنا كنديروا واحد لافيش لاننا كنعرفوا البلوس فين غادي. دونك عندي هنايا ار ا y طالعه الفوق عندنا بلس، عندنا كيو نازله لتحت دونك موان، عندنا ار بي طالعه الفوق دونك بلس. دونك غادي تكون بلس وهادي موان وهادي بلس. غادي تكون عندنا ار ا y ناقص كيو بلس ار بي y est égal à 0. دونك هاد الشرط ها هو درناه. دابا غننتقلوا للشرط الثالث اللي هو لو مومون. غنديروا لو مومون ديال ار ا y بارابور ا، و لو مومون ديال q بارابور ا بلس لو مومون ديال ار بي aussi est égal à aussi بارابور ا، وكلشي غنديروا ليهم est égal à 0. عندنا هذا حيت عندنا بارابور ا والنقطه كاينه في نفس البلاصه دونك est égal à 0، متعامد مع هاد البلاصه. دونك عندنا q. اشنا هو لو مومون؟ ديما كنذكركم بهاد القاعده ديال لو مومون، هو لا ديستانس فوا الفورس. عندنا الفورس هي q، مي لا ديستانس من بارابور ا للq غنشوفوها هنايا. عندنا عندنا بارابور هاد النقطه، وعندنا لا فورس كاينه في هاد النقطه، دونك كاينه 3 اونص. دونك غادي نديرو 3 اونص فوا q. عندنا هنايا غادي نديرو بلس. بالنسبه لهنا من بارابور ا لا فورس بي عندنا 3 اونص زائد 3 اونص، دونك 7 في ار بي. دونك عندنا ار بي. عندنا بالنسبه لهنايا القاعده اللي خرجنا بها الاخرانيه هي هذه، عندنا 3 ونص فوا كيو زائد 7 في ار بي اكغيك. دونك غادي نجبدو ار بي اكغيك غادي تولي 3.5. غادي نردو هذه لهاد الجهه غتولي بلس، غتولي 3.5 في كيو على 7. عندنا بالنسبه للكيو راه حسبناها في الاول، هي 1050 على 7.
525 كيلو نيوتن. دونك ما تنسوش الوحدات. هذه بالنسبه لار بي اغريك. بالنسبه لار ا اغريك كنرجعوا للقاعده اللي درنا في الاول. دونك القاعده كتقول اللي خدمنا بها في الاول ار ا اغريك ناقص كيو زائد ار بي اغريك. دونك عندنا حنايا كيو، لقينا ار بي، غادي نخرجوا هادو لهاد الجي، نخلو ار ا اغريك بوحدها. دونك اش يولي؟ غتولي كيو ناقص ار بي اغريك. عندنا كيو هي 1050 ناقص 525، دونك كتبقى 525 كيلو نيوتن. دونك حتى لهنا حنايا حسبنا شارج ايكيفالون، تلاقينا لي بوين دابليكاسيون، حسبنا البرانسيپ فوندامونتال دو لا ستاتيك اللي لقينا به ار بي ايغريك و ار ا ايغريك. دونك دابا غادي ندوزو لي فور ترونشون. بالنسبه لي فور ترونشون نرسمو الشكل هو الاول. عندنا المجال اللي غادي نديرو فيه هو من 0 حتى ل 7. دونك اكس متراوحه بين 0 و 7، هذا هو المجال اللي خدامين حنا به. دونك نرسم الشكل هو الاولاني. دونك عندنا من هنا حتى قطعنا قبل ار بي ما عرفناش شحال لا ديستونس، كنديرو اكس. دونك ما عرفناش حنا واش عندنا من ا لبي عندنا 7 متر. دونك حنايا قطعنا قبل من 7، ما عرفناش واش قطعنا في 6 ونص ولا في 5. دونك كنقولو اكس. بالنسبه لكيو هي اكس على جوج، دونك جات في الوسط. غنحسبوا لي فور ترونشو اللي هي تي اكس. كنديرو تي اكس بلس عندنا هادي طالعه هكذا حيت كنشوفو دائما على حسب لو سونس. ار ا ايغريك طالعه الفوق، دونك ار ا ايغريك كيو هابطه. هاد كيو اش كتساوي؟ هي كيو صغيره فوا اكس. هاد كيو جات هاد البلاصه كامله فيها كيو، دونك كيو فوا اكس اتكالا 0. دونك تي اكس نخرجو هادو على برا تولي ناقص ار ا ايغريك زائد كيو في اكس. عندنا ناقص 525 زائد عندنا كيو هي 150 فوا اكس. دونك هذه هي تي اكس بالنسبه للمجال كامل من 0 حتى ل 7. بالنسبه لو مومون نخدمو هنايا. بالنسبه لو مومون فليشيسون عندنا هو ام اكس، نرمزو ليه بام. غادي نديرو بلس لو مومون ديال ار ا ايغريك، ولكن هاد المره بارابور جي حيت حنا خدامين دابا بهذا الشكل هذا، بلس لو مومون ديال كيو بارابور جي اتكالا 0. حيت حنا ما داخلاش ار بي ايغريك، كنا كان مجال اخر غادي ندخلو ار بي ايغريك، مي حنايا قطعنا قبل لا فورس ار بي ايغريك. دونك بالنسبه لام اكس غادي نديرو عندنا ام اكس بالنسبه لار ا كانت عندنا في الاول هنا بلس كيولي تي اكس
ام اكس هو العكس ديال تي اكس في الاشارات. غادي نديرو موا، عندنا ار ا ايكغيك فوا اكس. دائما كنقول لكم بلي لو مومون هو لا فورس فوا لا ديستانس. دونك لا فورس اللي هي ار ا ايكغيك بالنسبه ل ار ا ايكغيك مع جي راه هي اكس. دونك من هنا حتى لهنا اكس. عندنا هنايا موا، غادي نديرو بلس، عندنا هنا كيو في اكس. هذه هي لا فورس فوا لا ديستانس هي شحال. عندنا من هنا حتى الكيو اكس على جوج اتيكالا زيرو. عندنا ام اكس ناقص ار ا ايكغيك فوا اكس زائد كيو. عندنا اكس في اكس، اكس او كاري على جوج. عندنا ام اكس، نخرجوا هادو كاملين على برا غيتبدلوا لهم اشارات، غتولي ار ا ايكغيك فوا اكس ناقص كيو في اكس او كاري على جوج. بالنسبه ل ار ا ايكغيك هي 525 فوا اكس. بالنسبه لاكس اس 2 هتبقى. بالنسبه لكيو غادي تولي 1150 اللي في كيو نقسموها على جوج تولي 75. كنشدو بالنسبه لهاد الطريقه كنخلو اكس اس 2 وكنديرو كيو على جوج. دونك كنقسمو كيو على جوج. دونك احنا دابا تلاقينا تي اكس وتلاقينا ام اكس. دابا غيكفي اننا نديرو الاشتقاق لهادي باش نعرفو النقطه اكس شحال كتساوي، ومن بعد نعوضو تي اكس بالمجال و ام اكس بالمجال ونرسمو الدياغرام. دونك دابا غادي نديرو الاشتقاق ديال ام اكس. نحطو ام اكس هي الاولانيه. ام اكس عندنا هي 525 فوا اكس ناقص 75 في اكس او كاري. غادي نديرو لها اولا الاشتقاق. عندنا 525 فوا اكس تبقى غير 525 حيت اكس كيساوي واحد. بالنسبه لهادي غادي نهبطو هاد جوج اللي عندنا هنا في الاس في 75. دونك غادي نديرو جوج في 75 اللي هي 150. عندنا 150 فوا اكس. درت لها الاشتقاق باش نعرف نخرج اكس. من بعد خرج لينا 525 ناقص 150 اكس. غادي نديرو اكس نخرجوا هاد اكس لهنا غتولي لنا 525 على 150. عندنا 525 على 150 هي 3 ونص. عندنا اكس كيساوي 3 ونص. دونك هادي غادي نستعملوها فاش نكونوا باغيين نرسموا دياغرام. عندنا بالنسبه للتي زيرو غادي نعوضو تي بزيرو حيت عندنا في المجال. عندنا غادي نعوضو تي بهاد 3 ونص اللي لقينا باش نعرفوا شحال غيخرج لينا فيه. دونك تي غادي نعوضوها ب7. دونك كنعوضو بالمجالات اللي عندنا. بالنسبه لتي زيرو عندنا هنايا تي هي ناقص 525 زائد 150 في اكس. غنعوضو هادي بصفر غتمشي هادي تبقى ناقص 525. عندنا بالنسبه لهاد اكس غادي نعوضوها ب3 ونص. عندنا غادي نديرو ناقص 525 زائد 150 فوا 3 ونص. عندنا هي صفر. دونك هي صفر كيلو نيوتن. عندنا غادي نعوضو هاد اكس ب7 غتخرج لي هي 525 كيلو نيوتن. هذا بالنسبه للتي. بالنسبه للام غادي نديرو لا ميم شوز. ما غاديش نعوضو في هذه اللي درنا لها الاشتقاق. غادي نعوضو في ام، ما نعوضوش في هذه البلاصه اللي درنا فيها الاشتقاق. غادي نعوضو في ام. عندنا 525 في صفر هي صفر ناقص 75 في صفر هي صفر. دونك هنايا كامل غادي يكون فيه صفر
كيلو نيوتن باغ متر. غادي نديرو 525 غادي نضربوها في 3.5 ونقصو منها 75 في 3.5 أس 2 هي 918.75 كيلو نيوتن باغ متر. غادي نعوضو دابا ب7 هي 0 كيلو نيوتن باغ متر. دونك حتى دابا لقيت اكس اللي غادي نحتاجو في الشكل نرسموها في الدياغرام، وتلاقينا عوضنا تلاقينا تي اكس و ام اكس، تلاقينا تي 0 تي 3.5 و تي 7. دونك تلاقينا داكشي اللي غنحتاجوه كامل في الدياغرام. دابا غادي نرسمو، يبقى لينا غير نرسمو الدياغرام. بالنسبه للرسم ديال الدياغرام نرسمو هنايا باش يبقاو قدامنا المعطيات اللي غادي نحتاجو. دونك الدياغرام ديال لي فور ترونشون. عندنا هنا صفر اللي كاينه في المجال، وعندنا 3.5، وعندنا المجال فيه 3.5 وفيه 7. 3.5 راه هي وجدناها بهذه الطريقه اللي درنا لاشتقاق الام وخرجت لنا 3.5 هنايا. دونك هي هذه 3.5. عندنا 7 في المجال، عندنا صفر. بالنسبه للتي صفر اش خرجت ليا؟ خرجت ليا ناقص 525. دونك ماشي في الفوق، غتكون في التحت. نعتبرو هذه غتكون هي ناقص 525. دونك هنا فين غتكون النقطه الاولى؟ عندي تي 3.5 هي صفر. بالنسبه لتي 3.5 هي صفر، دونك غادي يبقى غير على الخط. عندي تي 7 هي 525. دونك 525 تقريبا تجي هنايا. دابا غادي يبقى لينا غير نصيلو بين هاد الخطوط. دونك هاد البلاصه بلس حيت جات في الفوق، كيف ما قلت لكم هاد البلاصه بلس وهاد البلاصه موان. عندنا بالنسبه شنو غادي يخصنا باقي؟ خصنا نكتبوا تي اكس هنا ضروري في الاعلى ديال هاد تي اكس. هنا لا بغيتو تزيدوا اكس. بالنسبه لهنايا عندنا تي ماكس. اشنا هي تي ماكس؟ تي ماكس هي اعلى قيمه كيطلع ليها هاد الدياغرام ديال لي فور ترونشون، اللي هي هاد البلاصه هادي اللي هي 525 كيلو نيوتن. دونك هذا هو الدياغرام ديال لي فور ترونشون. دابا شنو غادي يبقى لينا؟ غيبقى لينا الدياغرام ديال لو مومون فليشيسون، ومن بعد نحسبوا لي كونطرانت. دونك دياغرام ديال لو مومون فليشيسون عندنا هو هذا.
عندنا درت انا الخط هنايا، عاود مسحته على انني شفت هنايا باللي عندنا بالنسبه لام عندنا غير البلاصات الموجبين. دونك تي صفر خرج لينا صفر، و 3.5 خرجت لنا 918. دونك ما كايناش قيم سالبه، حيت الام اكس هو العكس ديال تي اكس. عندنا البلوس في التحت والموان، عندنا البلوس في التحت والموان في الفوق. دونك انا ما عنديش قيم سالبه، ما غاديش نحتاج الفوق، دونك انا غادي نحتاج غير التحت. عندي هنايا صفر، عندي هنا 3.5 بحال البلاصه ديال تي اكس، وعندي بحال المجالات ما كيتبدلوش. عندي هنايا 7. دونك كنشوف دابا النقط شنو عندي فيهم. عندي بالنسبه لهنا ام صفر هي صفر، و ام 3.5 هي 918.75، وعندي ام 7 اللي هي صفر. دونك غادي نشوف هنايا بالنسبه للام نعتبروا هذه هنايا هي اللي غادي تكون 918.75. دونك عندي ام صفر فاش عوضنا بصفر خرجت لنا هي صفر، و ام 3.5 خرجت لينا هي 918.75. دونك غادي نسقطوا هاد 3.5 تجيني شامعه هنايا تقريبا هتجي هنايا. غادي ندير لها واحد المماس، وعندنا ام 7 فاش عوضناها ب7 خرجت لنا صفر. دونك هكا غادي يكون. دونك بالنسبه لهنا عندنا هاد ام اكس 3.5، دونك خرج لينا كامل في البلاصه الموجبه. بالنسبه للام ماكس عندنا هي لهاد القيمه اللي كيهبط لها ام اكس اللي هي 918.75 كيلو نيوتن باغ متر. دونك حتى لهنا كنكونوا سالينا لي فور ترونشون وسالينا دياغرام مومون فليشيسون. دونك باقي لينا اننا نحسبوا لي كونطرانت اللي هما علاقات ساهلين دغيا غادي نطبقوهم. عندنا هنايا بالنسبه للسؤال الثاني اللي هو كونطرانت طونجونسيال، هي طو ماكس كتساوي 3/2 طون موين. هاد العلاقه بالنسبه للسيكسيون ريكتانغولار. بالنسبه للطون موين خاصنا نطلقاو طون موين هي الاولى. عندنا هي تي ماكس على اس اللي هي سيكسيون ديال الشكل. عندنا تي ماكس هي 525 اذا لقيناها في الجدول ديال لي فور ترونشون. بالنسبه لاس راه عندنا هي هاد اللي خلاو لينا في التمرين سيكسيون 20 في 45 سنتيم. دونك 20 في 45. بالنسبه لهاد 525 غادي نضربها في 10 أس ناقص 3، وبالنسبه لهاد سيكسيون غادي نضربها في 10 أس ناقص 4 باش يخرج لينا كلشي بالميغا باسكال. عندنا 525 في 10 أس ناقص 3، وعندنا 20 في 45 في 10 أس ناقص 4. عندنا هي 5.83 ميغا باسكال. عندنا غادي دابا تلاقينا طو موين، غادي نرجعو نديرو 3/2 ونضربوها في هاد الطو موين اللي لقينا. نديرو تي ماكس طو ماكس اللي هي 3.2 في هاد الطو موين اللي هي 5.83. دونك غادي نديرو 3/2 في 5.83. عندنا هي 8 5
74 نقول 75 حيت تابعه 5. دونك عندي بالميغا باسكال اللي هي توماكس. دونك احنا لقينا دابا توماكس. غيبقى لينا السؤال الثالث اللي هو كونترانت، اللي هو عندنا فيه لي كونترانت نورمال ماكسيمال. دونك السؤال الثالث كيقول كالكولي لا كونترانت نورمال ماكسيمال. اشنو هو عندنا؟ هو توماكس كيساوي ام ماكس على اس جي اكس. عندنا بالنسبه لام ماكس اللي هي 918.75 اللي لقينا هنايا. بالنسبه للدياغرام ديال الام اكس عندنا اس جي اكس اللي هي بي على بي في اش اس 3 على 12. بالنسبه لبي عندنا هي 20 في 45 اس 3 على 12. غادي نضربوها هنايا في إكغيك ماكس. اشنا هي إكغيك ماكس؟ هي اش على جوج اللي هي 0.45 على جوج. عندنا 918.75. عندنا 20 في 45 أس 3 على 12 في 0.45 على جوج. دونك هنايا نسيت انني ما حولتش. دونك غادي تكون 0.20 باردون 0.45. دونك غادي تكون عندي 918.75 على 0.20 في 0.45 أس 3 على 12 فوا 0.45 على جوج. دونك هي 136.11 ميغا باسكال. دونك هذه هي الكونترانت نورمال ماكسيمال. دونك حتى هنا كيكون سالا لا فيديو ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هادشي كامل. اللي ما فهمش شي حاجه يوقف الفيديو يعاودوا من الاول. ان شاء الله نتلاقاو في كور جديد.